السلام عليكم أحبابنا وأصحاب تكاتك الجمال العزاز على قلبنا. النهاردة احنا هنقدم الجزء الثاني في النقط المختلف عليها في البي. النهاردة هنقدم الجزء الثاني اللي هو بتاع البنز. احنا اتكلمنا في الجزء بنز اتصال البستم بالبيل، احنا اتكلمنا في بنز اتصال الحدافة بالبيل الجزء الأولاني في فيديو سابق إن شاء الله. الفيديو الاولاني ده الجزء الثاني منه، وهنا البنز في البيلين الاتنين واحد، يعني قطر البنز قطر الداخل بتاع البستم واحد. شايفين واضح في الصورة جدا ان البنز هنا واحد. فطبعا الجزئية دي او الجزء ده بيقول لنا الاختلاف في الطول فقط، يبقى اذا هو مفيش اختلاف في بنز الحدافة ولا في بنز البستم، الاختلاف في طول البي ال. ودي الاتنين هما نفس القوة بتاعت الشحط ونفس القيمة اهو، نفس الشحط بتاع ده، فيبقى البنز في الاتنين واحد ونفس المستوى اللي بيدخل الزيت. وكده ان شاء الله باذن الله يبقى احنا قفلنا جزئيه البيل بتاع التوك توك. الجزئيه اللي هي الاختلافات، اختلاف واحد فقط، اللي يعتبر اختلافين، اللي هو الفتحات اللي هي في البيل بتاع 2011 وعدم وجود فتحات طرطشه الزيت اللي هي فين في البيل بتاع 2014، ان هو بيبقى مستوي مع الحدافة عشان ياخد تخانة شوية. هناك في البيل القديم بياخد نسبة تبريد زيت. هنا برضو الفتحتين اللي فوق نفس الفتحتين اللي فوق اللي ما بياخدوا زيت من الطرطشة، بس طبعا في البيل اللي هو 2014 ما بينطرش زيت فوق هناك كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.